هقول لك دلوقتي ازاي تعرف وكيل النيابه الشاطر. قال لا، هو في وكيل نيابه شاطر ووكيل نيابه مش شاطر؟ في اي مجال وفي اي مهنه وفي اي وظيفه في الدنيا كلها، في المتميز والمتمكن في مجاله، وفي غير المتميز وغير المتمكن في مجاله. طبعا المتميز والمتمكن النتيجه بتاعته ان هو هيعرف يستخلص الحقوق لاصحاب الشأن، غير المتمكن ممكن يضيع الحقوق كلها. تمام؟ دي قضيه قتل معروض علينا، دي قضيه قتل. قضيه القتل دي قضيه سهله جدا. ليه؟ القاتل تم ضبطه بتصوير فيديو. كان هو اثناء ارتكاب جريمه القتل دي صور نفسه او خلى حد يصوره فيديو اثناء التعدي على الشخص القتيل والمتوفي الى رحمه مولاه. وعلى الرغم من ذلك وعلى الرغم من عرض الفيديو ده على السيد وكيل النيابه المختص، الا انه ندب السيد الطبيب الشرعي. اولا قال لك ايه؟ نفذا لقرار النيابه العامه بالمحضر كذا جنح كذا عين شمس والذي يفيد بكذا، ينتقل جثمان المتوفي الى رحمه مولاه للمشرحه زينهم و الى اخره. بص في الحته بقى الاخيره، وانا هنزل لكم الكلام ده على الشاشه. بيان عما اذا كانت تلك الاصابات هي المتسببه في وفاته من عدمه، وبيان سبب وتاريخ الوفاه تحديدا، مع اخذ عينه من قليمات اظافر المجني عليه لفحصها وبيان مدى احتوائها على سمة اثار او خلايا حيويه لاشخاص اخرين، وفي الحاله الاولى تحليلها لاجراء ابحاث الحامض النووي واستخلاص بصمتها الوراثيه، والاحتفاظ بالنتيجه لحين توافر احد الاشخاص للمقارنه والمضاهاه، على ان يعد بذلك تقرير فني يعرض علينا فور الانتهاء منه. الجاني المتهم موجود والجريمه موثقه بفيديو، وهي كانت جريمه بسكينه، يعني هو كان بيطعنه في صدره بسكينه. جريمه مصوره فيديو، واداه الجريمه موجوده، وكل حاجه واضحه جليه امام العامه والخاصه، الى ان وكيل النيابه طلب تحقيقا للعداله عشان يستوفي التحقيق بما يرضي الله، لان قد يظهر امور اخرى او قد يظهر ادله اخرى او الى اخره قبل تصوير الفيديو او بعد الانتهاء من تصوير الفيديو هي اللي كانت مؤديه للوفاه. فالراجل بصراحه يعني عايز اقول له شابوه، انت راجل محترم وتحترم، والاكثر من ذلك جريمه موجوده، الشارع موجود، كل حاجه موجوده. يعمل بص من جوجل مابس، يجيب لك مكان ارتكاب الجريمه من على جوجل مابس، يجيب لك الرسم ده صعب، يعني لو مفيش حد بيعرف يستخدم الكمبيوتر قد كده هيبقى صعب عليه ان هو يرسم الرسمه دي لمكان ارتكاب الواقعه والاماكن اللي حواليه والجيران والمحلات والمطاعم والى اخره، بالاضافه الى ياخد لقطات من التصوير بتاع الفيديو علشان يحطها في التحقيقات علشان بما يفيد ذلك ويدلل عليها تحتها. انا عايز اقول لك الف شكر ليك. نعم انت يعني صعبت القضيه علينا، ولكنه ادى بالحكم او ادى بالتحقيق بتاعه ده لان المتهم ياخد اعدام في اول درجه، والقضيه جايه لنا في الاستئناف. وكيل نيابه محترم ويحترم. انا باشير الى واقع معينه؟ لا، انا ما باشيرش لواقع معينه بعينها او بالذات، ولكن يعني ممكن تمشي واعتقد ان انتوا فاهمين المغزى من الفيديو ده.